شاب وعشت مضطهد، لا تقتل افكاري. تذبحني وبلا سبب، شردت حق الشعب والباع قاع الوطن ما جبته بالطاري. زلمة وتعير اذا ما طالب بحقي. الله اكبر. زلمة وتعير اذا ما طالب بحقي. عيد من البداية. شاب وعشت مضطهد. شاب وعشت مضطهد. لا تقتل افكاري. تذبحني وبلا سبب، شردت حق الشعب والباع قاع الوطن ما جبته بالطاري. الله. جبتك بداية بتعب من بابك بلا درج للعرش وديتك. شاب ايش غثيتك؟ قلت لك ابني لي وطن، شو على الرصيف انطرد لو قاعد ببيتك. الله. زلمة وتعير اذا ما طالب بحقي. تحسدني بعض العرب، انا بالرب النفط، بس والله لقمة خبز ما حاطها بحلقي. الله الله. قالوا لي عندك وطن؟ قلت لهم الجنة. قالوا امنيتك شنو؟ قلت لهم اتهنى. قالوا اللي عنده وطن، قالوا اللي عنده ذهب شو يسوي بالفضة؟ وتراب شف الشعب، قلت لهم من التعب يا اهلي يجينا بضه. خريج؟ قلتي نعم. شا ظهرك شماله؟ قلت لهم من التعب كسرته العمالة. اي بالله. ايش تتمنى يا الواعد؟ امنيته فز الصبح والقى الوطن بارد، واغبش واشوف الحلم قبل الفجر قاعد، وبعدنا نطيح فدوه وعلى المواليد، وبعد بينا قصص تعرق للتراب، وبعدنا نقول لك ابشر وانت بالهاك رقب يا ما تضيع بوجهك رقاب. الله يسلمك. بعدنا نطيح فدوه وعلى المواليد، وبعد بينا قصص تعرق للتراب، وبعدنا نقول لك ابشر وانت بالهاك رقب يا ما تضيع بوجهك رقاب. اريد انزوب كترك عتب مو سيف، اريد انزوب كترك عتب مو سيف، وعرفك تنجرح من طار العتاب. وصل للحلقة بينا مرادف الموت، الشاب المو مرقط قام ينعاب، ببلاش نموت بس بفلوس القبور. اي بالله. وشرينا سلاحنا مراوس بالخشاب، ومو بس هاي، لا بدينا جيناك وابو الايجار عفنا لازم الباب. الله. ما قلت لنا درب المدرسة الموت، شنو ذنب المقابر كلها طلاب؟ الله. ما قلت لنا لا تمشطون الزلوف، مو تدري المراية بعاصة الشاب. ما شققنا ثوبك وانت على البيض، ولا حطينا من دمك للذياب. عمر وخشومنا متروسه بارود، يمتى نقوم نشتم الهوى الهاب. جزينا العيد شمرة وما جزيناك، انولدنا وياك من الطفلة الرقاب. الله. انولدنا وياك من الطفلة الرقاب. سلامتك.